أفرحنا بيك طول الطريق، طول ما أنت لينا أغلى صديق. ومهما طال بينا المشوار هنغني لشخصك ونعليك، تسبيحك يعلوي. أنا عايزك النهاردة بنعمة الله تسبح، تسبح، تشكر، تبارك الله. مش كتير ناس فاهمين إن الله في صلاحه يصنع الأمور بطريقته، بحكمته، بتحكمه وبأحكامه. عنده الإمكانية إنه يصنع كل ده في حياة كل واحد فينا على حدة. واحد سألني من أيام قال لي إزاي الله بياخد باله من كل مليارات البشر على هذا النحو إزاي؟ قلت له مشكلتك إنك بتقارن الله بيك، ومشكلتك إنك شايف إنه مش منطقي إن الله يخلي باله من كل البشر. ده أنا عايز أقولك على معلومة، الله بيخلي باله من شعراية راس كل واحد من خلائقه. لا ده أنت لازم تعرف إنه حتى الخليقة، المخلوقات، الزروع، الحاجات اللي مش إنسان الله مخلي باله منها. صلاح يخلينا نرنم بتسبيح، تسبيحك يعلى ويعلى لفوق، الحن الحمد. أنا عايزك تطلع ده مش بس عشان الثانكس جيفينج، لكن الحان الحمد هتملى الكون. ترنيم الشكر معاك للناس اللي فاهمة عظمة الله في صلاحه. تعالوا نقف مع بعض ونرنم ده. أفرحنا بيه. يلا جربوا معايا. أفرحنا بيه طول الطريق، طول ما انت لينا يا أغلى رفيق. ومهما طال بينا المشوار هنغني شخصك ونعلي. قولوا معايا. أفرحنا بيه طول الطريق، طول ما انت لينا يا أغلى رفيق. ومهما طال بينا المشوار شكرا هنغني شخصك ونعلي. تسبيحك يا أعلى ويعلى الفوق، ألحان الحمد هتملى الكون. ترنيم الشكر معاك هيدوم، ملكك لحياتنا أكيد مضمون. تسبيحك يا أعلى ويعلى الفوق، ألحان الحمد هتملى الكون. ترنيم الشكر ملكا لحياتنا أكيد مضمون. يلا بالهتاف قولوا معايا. هتافنا ليه يعلى التمجيد، ننفع ونقدم ليك أناشيد. حياتنا معاك أمجد بتدور، ضامنينها لحقنا فيك موعد. قولوا معايا. وهتافنا ليه يعلى التمجيد، ننفع ونقدم ليك أناشيد. حياتنا معاك أمجد بتدور، ضامنينها لحقنا فيك مواعيد. تسبيحك يعلى ويعلى الفوق، ألحان الحمد هتملى الكون. ترنيم الشكر معاك هيدوم، ملكك لحياتنا أكيد مضمون. تسبيحك يعلى ويعلى الفوق، ألحان الحمد هتملى الكون. ترنيم الشكر معاك هيدوم، ملكك لحياتنا أكيد مضمون. استريحي.